المسرحي عبد الرحمن كيلاراج. نصحوني مرة صحابي بالزواج وقالوا لي بركاك من التعراج، راهي رايحة تديك المواج اذا بقيت في العزوبيه. بقيت نطلع في الحساب ولقيت كلامهم صواب، وفي الغد بعتهم نواب يطرحوا الاهلي القضية. بابا وافق في الحال وقالوا نجيبوا بنت الخال، ويما جاها في البال نجيبوا وحده بدويه. اتفاهمنا على بنت المدينة، قال لك فهمه ورزينه، تضل تمخمخ في الكوزينة وتطبخ طبخات زينة. عونا وقصدنا الدار وحاملين في يدينا النوار، ودرنا وحنا الزوار وقاصدين بنت معينة. الخال في بنته شكر ويزيد، قارية وما خلاتش المسيد، وصحيحه كي الحديد، بنت العلم والتربية والعهده الصباح وعشية. قلت لهم شنو هما الشروط، راني صرت لكم مربوط ومالي عندكم محطوط ونزيد لكم الشهرية. قال لي يا وليدي كي راك ترجل ابدا تسجل 20 صباط باش تبدل، و50 سروال مفصل ويكونوا ضيقين شوية. والذهب يكون صافي تجيبوه وانت زاهي، والشنطوف ما هو كافي راني درت فيكم مزية. بنتي راهي غالية وشريفه وما تخليش يدها خفيفة، 20 خاتم في القفيفه والسلسله غالية ما تنساش، والمليون لازم يكون معاك تقدموا لبنتي هديه. شري لها 10 كباش والدجاج مشوي ما تنساش، وتزيد لها كبه قماش هذه حاجة رمزية. بنتي ما تضربش النشاف ومن الحمام تخرج بالتلحاف، وشعرها تجيب له حفاف وتزور سامر كل عشية. يا والطفله نطقت ملهيه، يا بابا لازم تنهيه يتركني نحكم فيه ويمشي معايا بالنية. قال لي الشرط ما خلاص نقراو فاتحة قدام الناس. قلت له يا طونطون راني لاباس ومنين نهرب يا خويا باش نديها. رحت نخدم نشفع المعلم تاعي واسمه برهومه، الحق كان حقرني في السومه. قلت معليش نخدم باش ندي في الطومه وخير من اللي يريح في الحومه. كان يخليني نخدم وحدي حتى طحت كومة. شحال خدمت عند ال privé، انت تخدم بنيتك والخدام يسكيفي، وكي تحكي المعلم يدير لك PV ويقول لك دبر راسك نحرت عليك حتى تكريفي، تما هذاك التقلق طاح مكريزي. قال لي ما تقلقش راكي وليدي علوله. انا تما فهمت بلي حبي يلعب لي لولا. طلعت لدار مواليها قلت لها شي كلمات، كي شافتني عرفت واش دارت ندمت وبكات. شديتها من يدها وطلبت من ربي باش يرجعوا دوك اليامات. من تما طلعت عند البوشي، معرفة قديمة واسمو عمي العياشي، في حومتنا قاري 404 باشي. قال لي عسلامة وليدو جوز خد sachet، ادي واش حبيت وعمك يزيد لك viande hachée. قلت انا باش نشري هنا خاطري ما يتهناشي، رفدت قفيفتي وجيت musique chant ماشي. لو كان نصتكم شتوما يا les musiciens ويا les techniciens ويا محسن ويا ال public، قلبي ما يبراشي. عبد الرحمن كيلاراج مرحبا بك معنا في Music Show. يعطيك الصحة عبد الرحمن. الله يسلمك. اسمح لي تقصي الجمهور هنا، عجبكم عبد الرحمن؟ أنا ما عندي من نعلق أكثر. الله يخليك، تعلق لي veste ولا؟ لكن تبان لي اليوم عيان شوية. لا شي صباط جديد نط لي فلوس في رجلي، ماشي عين الفلوس. خربينا هكذا. على العموم نرحبوا بك في Music Show عبد الرحمن. على بالي انت تحب تضحك اكثر، دوك نضحكوا، لكن لازم قبل ما نشوفوا البطاقة تاعك تعطينا بطاقة التعريف تاعك. بطاقة التعريف؟ هاي فيستا نسيتها. انا على بالي الاسم عبد الرحمن، صح. لقب كيلاراج، من مواليد 66. فكرتنا في noir et blanc هكذا. 66 في 86 صح. زدت بولوغين. الله يبارك. عايش باب الواد. الله يبارك خيرنا. ناس باب الواد. وعبد الرحمن هو استاذ مسرح. استاذ مسرح. انت بحكم خبرتك كي تحب تجوز message يعني للناس للجمهور، تحب العمل يكون فكاهي اكثر يعني هو اللي يوصل الرسالة مقارنة بالعمل يعني تراجيدي؟ ناضو شافهموا بزاف. Je suis pas contre، même قريت دراما وتراجيديا وال comique، mais الناس هم يحوسوا على ال comique، هم يحوسوا ينحوا على خاطرهم، فهمت علاه؟ على العموم، احنا من خلال ال Music Show نحبوا نرفوا على المشاهدين من خلال في كل مرة يجينا فنان يعني فكاهي يقدم لنا un show، كذلك من خلال الفنانين يعني في مجال الاغنيه، كذلك نقدروا نمروا رسالة من خلال الاغنيه، ان كانت يعني ايقاعيه ولا حتى تكون هادئة يعني. C'est normal يعني. خاصة لما تكون يعني الاغنية فيها موضوع، وهذا الشيء يعني اللي نلاحظوه في فنك زينو. الحمد لله، يعني احنا اول ما ندير، قبل ما نديروا اغنية لازم يكون sujet نحكيو عليه، موضوع، malgré تكون اغنية عاطفيه. يعني اكثرية الاغاني تاعي كانت عاطفيه. Mais معليش، mais كل اغنية عندها موضوع، يعني موضوع لازم تكون عندها، يعني كي تسمع الكلمات كوبلي ورا كوبلي كاين حكايه، كاين une histoire هكذا قاعده تمشي بالعقل وتفهم هذيك l'histoire. عبد الرحمن، انت واش تسمع؟ انا style اللي تسمعه؟ اسمع الاول حسني. الله يرحمه. الله يرحمه. شي نقول لك على حسني، يحس بالغنى تاعو ولا يحس بالكلمة تاعو، c'est pour ça انا كل ما حاجة حس بها فنان ولا شغل نتبعو، ملي كنت صغير نتبعو. صحيح، حنا البطاقة تاعك ما تشبهش الباقي الفنانين. ها. حبينا نديروا لك بطاقة spéciale كيما انت spécial. الله يخليك. انت هنا دورك كفنان وممثل انك تفهمنا في الكلمة هذيك بلا ما تقولها. D'accord. او زينو هنا، الجمهور هنا، انت تبدا تشرح، احنا ولا عرفناها دليل انك عرفت توصل الرساله، ولا ما عرفتش لازم تغني هذيك الاغنيه. تفضل. غنيها. تفضل بلا ما يشوفوها. Voilà. تقرا العنوان الاول، تحط البطاقة وتبدا تشرح لنا. Bon، نشرح ال public ولا؟ شرح الزينو والجمهور وشوفوا ولا عطونا وصل. تصفيقه يا خو. Bon، زينو ولا ال public؟ على حسب ما قريت نتايا المثلو عندك غنية راك ديرها و très important، producteur يقول لك غدوه لازم نسجلوها وكلش وكلش كلش، راك تكتب وتروح ت réciter، واش دير؟ مالي مالي مال الشمعة ما ضوت لي في الظلام، مالي مالي مال السعد ما سقم لي ليام. يعطيكم الصحه. شكرا. نروحوا لثاني عنوان، برافو جايبه عبد الرحمن. هادي واعرة هادي يا زينو، هدية في بالي زعما زينو روميو، روميو وجوليات باش تروح ليها يديروا لك barrage ما تقدرش تروح، كيفاش دير باش ت contacter ها؟ لحمة ربيتو مشى عليا ما بقى لي نسمع صوته في غصاني. يعطيك الصحة عبد الرحمن. الله يستحق يسلمك. ثقة حرة. شكرا. عبد الرحمن، يعطيك الصحة. الله يسلمك. غنيت لنا وفهمتنا وضحكتنا، لازم كذلك زينو يغني لنا حاجة من الألبوم تاعو الجديد. ما جت في بالي تصرى لي هكذا، ما درت لهاش الحسابة، ما ظنيتهاش اخرة المحبة تكمل لي بالعذابة، فراقك يطيح ما هوش ساهل، شديت شديت والله ما قدرت فرط فيك، ما هيش بالساهل، واللي عمري راه تحتمتك. يعطيك الصحة زينو، نشكرك اللي كنت معنا اليوم في برنامج Music Show. في الأخير واش تحب تقول لنا؟ حيو يعني l'équipe تاع Music Show كامل. ربي يخليك. اخ محسن، يعني من المخرج التكنيك الرستم الناس الكل، يعطيكم الصحه، l'émission يعني ما شاء الله. يعيشك. فيها beaucoup d'idées جدد. نحييكم ثاني ال public، راكم 10 على 10، ونحيو يعني كل جمهور تاع زينو وكل جمهور اللي احنا يعرف نحيوك زينو. زينو اللي كنت معنا اليوم، يعطيك الصحة، plaisir نتلاقاو كان في ليا. فرص أخرى إن شاء إن شاء الله. الله. عبد إن شاء الله. الرحمن، يعطيك الصحة، في الله الختام واش يسلمك. تقول لنا؟ ختام نقول ال public نحبكم، ان شاء الله ندير واش نقدر باش دائما يكون جديد ان شاء الله إن في شاء الله. ال comique، ان شاء الله. عندنا فاصل ومن بعد عندك الكاميرا هنا. D'accord. واش تقول للمشاهدين؟ Bon، اللي راكم تشوفوا فينا و même اللي ماكمش تشوفوا فينا، ريحوا معنا على خاطر مع l'équipe كاين بزاف حاجات. راك نزيدوا تشوفوهم. ريحوا معنا بعد الفاصل والسلام.